السلطنة عبارة عن صراع دائم، وهالصراع هذا مستحيل ينتهي قبل ما ينتهي واحد منا. يمكن هي آخر مرة بشوفك. مراد رح ياخذني معه على الحرب. أنا ما رح أسمح لمخلوق يلمسك. السلطانة الأم بأمر من مولانا رح تضل فترة بالسجن. كل ما تطلع بالمراية رح تشوف حقيقة روحك البشعة يا مراد. السلطان قسم الجزء الثاني من الأحد إلى الخميس 9 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.